بسبب مكون واحد بس، وكمان تقدري كمان تعمليها بكذا طعم، هاقول لِك على كل المكونات، بس قبل ما نبدأ ما تنسوش تصلّوا على النبي صلى الله عليه وسلم، ولو أول مرة تشوفوني ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. يالّا حطّي لايك وتعالي نسمّي الله ونبدأ على طول. أول حاجة معايا نُص لتر من اللبن اللي هو الحليب، هابدأ أضيف عليهم معلقتين كبار من الدقيق. بجد يا جماعة الدقيق بيفرق جدًا في قوام المهلبية، هيدّيها قوام كريمي مختلف جدًا عن اللي بالنشا، هاحط معلقة واحدة بس من النشا، معلقة كبيرة من النشا، ومعايا 4 معالق كبار من السكر، وطبعًا السكر نسبي ممكن يزيد أو يقل على حسب ذوقِك. هابدأ أقلب المكونات كويس جدًا على البارد لحد ما تدوب وتختلط كلها مع بعض، هابدأ أرفعها على نار متوسطة مع التقليب المستمر، ما ينفعش توقّفي تقليب إطلاقًا عشان تحصلي على قوام كريمي وناعم، لازم تفضلي تقلبي باستمرار عشان ما يحصلش أي تكتلات في قوام المهلبية. هنا القوام كان خلاص تقل معايا زي ما أنتم شايفين وبدأ يطلّع فقاقيع، يبقى هنا خلاص الخليط استوى معايا كويس جدًا. بعد كده باطفي النار وبابدأ أضيف عليهم معلقة كبيرة ونُص من الزبدة. بافضل أقلِّب لحد ما الزبدة تدوب معايا في الخليط كويس جدًا، وطبعًا الخليط بيكون سُخن فبيدوّب الزبدة بسرعة، وزي ما أنتم شايفين كده قد إيه القوام كريمي وناعم. الخليط ده أنا هاعمله بنكهة الفانيليا، فحطيت معلقة صغيرة من الفانيليا السايلة، وممكن كمان تحطي فانيليا باودر المتوفر عندِك. بعد كده باخد الخليط وهو سخن لسه، بابدأ أفضّيه في طبق تاني، بعد كده بقى هاضيف عليه المكون اللي هيودّي المهلبية في حتة تانية خالص، هيدّيها قوام أنعم وهو الكريم شانتيه. ضِفت عليها معلقتين كبار من الكريم شانتيه، هتبدئي تضربيهم كويس جدًا بالمضرب الكهربائي، لو مش متوفر عندِك مضرب كهربائي هتبدئي تضربيهم بالمضرب اليدوي عادي جدًا، مش هياخدوا منِّك وقت ولا مجهود. وخلّي بالِك هنا الخليط لسه سخن زي ما هو، أنا مش بردته وبعد كده بدأت أضيف الكريم شانتيه زي ما بنعمل في بعض الحلويات، لأ الخليط وهو سخن ضِفت عليه الكريم شانتيه وبدأت أضرب لحد ما أوصل لقوام أنعم زي ما أنتم شايفين قد إيه القوام ناعم جدًا. بجد هنا في الأطباق هابدأ أملى أطباق كاملة من المهلبية بنكهة الفانيليا، وأطباق تانية هاملة نُصّها بس، يعني هاملة نُصّها بنكهة الفانيليا ولسه هاكمّل عليها بنكهة الشوكولاتة اللي هاقول لِك لو هتعمليها بنكهة الشوكولاتة زي ما أنتم شايفين كده. أنا بعد خلاص ما خلّصت الخليط وتقل معايا على النار وكمان حطيت الزبدة، بدأت أحط عليه نُص كوباية من الشوكولاتة زي ما أنتم شايفين معايا كده، بجد الشوكولاتة بتدّي طعم أحلى كمان من الكاكاو. بعد كده هنكمّل نفس المراحل اللي إحنا عملناها في نكهة الفانيليا، بعد كده ضِفت معلقتين كبار من الكريم شانتيه وبدأت أضرب كويس زي ما أنتم شايفين لحد ما اتحوّلت معايا لقوام ناعم. أنا هنا خلاص كانت طبقة المهلبية بنكهة الفانيليا، كانت الطبقة مسكت معايا، ما ينفعش تضيفيها ولسه طبقة المهلبية ما مسكتش عشان ما يتداخلوش مع بعض. بعد كده بدأت أضيف عليهم على طول المهلبية بطعم الشوكولاتة. ولو وصلتوا معايا لحد هنا وعجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك، ولو أول مرّة تشوفوني ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد.